أمك دفع حضن الحياة الشقية، البر فيها غير بالعرض والطول، جاهد على رضاها على كل نية، وخلي الزعل من بينكم باب مقفول، واسمع ولا ترضى عليها الخطيئة، حتى ولو كان الخطأ بس بالقول يلي تقول إن وسط راسك حمية، وقف مع أمك دام للحق مرسول، أمك مال الزين روض وفية، قبل يديها وابشر بخير وتنول، تنشد لجيت البيت من كل جية، وين أمي وقلبك من الشوق منتول، لأن صوتها في البيت له قابلية، ونغاب كأنك في المتاهات معزول، إياك تزعلها لو أنها معية، وإياك تقطعها ولو كنت مشغول، تحملك 9 شهور ما هي خفية، وترضعك عام وعام لا كمل الحول، وتبزيك في سنين العمر الأولية، ولا كبرت افرد ما سوت فعول. الناس تلها في الحياة الشقية، وتصول في دروب المسافات وتجول، اللمك الداريك صبح وعشية، لو تسمع عنك تكح تفزع على طول، والناس تشكل هم من كل كية، والضيق خطرها على كل محمول، اللمك اللمك اللي مشتكت منك سية، حتى لو انكف صدرها دوم مشول، ولا كبرت شوي جات القضية، تبقى طفل بعيونها وانت مكفول، الناس لو تنظر لك بعنجهية، وحتى لو انك عندهم غير مقبول، اللمك تشوفك من الله هدية، بعيونها لك زول ما يشبهها زول، والناس في نوم الليالة الهنية، يوم انت مع ربعك وسهرات بالدول، اللمك تعافى الرقادة ومجية، الين تدري انك على البيت بوصول، يا جعلها الجنة يا رب البرية، عدد جمايلها رقم غير معقول، وصابها مبعوث رب ونبيه، صلوا على اللي خاتم الكل مرسول، أمك وأمك ثم أمك وصية، 3 مرات هو يكرر القول، الرجل طفل إن دامت الأم حية وماتت أمه شفع شيب على طول، الرجل طفل إن دامت الأم حية وماتت أمه